هحكي لكم عن أغرب حاجة حصلت لي في حياتي، اتسببت لي بأزمة نفسية حادة، ولحد اللحظة دي أنا بتعالج نفسيا. بس قبل ما أحكي لكم حصل لي إيه، بتمنى إنكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان توصل لكم كل حكاياتنا، وما تنسوش تدعمونا بلايك. أنا سواق سيارة أجرة، متزوج وأب لطفلين. في ليلة من الليالي بعد ما خلصت شغلي وكنت مروح خلاص، وقفني راجل ومعاه مراته وبناته وقال لي أنت السواق فلان الفلاني؟ قلت له أيوة، بس حضرتك عرفت اسمي منين؟ قال لي ما أنا ركبت معاك قبل كده. بصراحة أنا ما افتكرتوش، وطلب مني أوصله المكان بعيد شوية. حاولت أعتذر بس ما عرفتش لأنه ترجاني، وقال لي الوقت اتأخر ومش لاقي مواصلات تانية، وخايف على مراتي وبناتي. وانت شكلك راجل شهم وابن بلد، أكيد مش هتسيبنا واقفين لوحدنا في الوقت المتأخر ده. بصيت للراجل وبناته، حسيت انه فعلا في مشكلة، رغم ان انا كنت تعبان ومجهد جدا. بس هو لجأ لي، وانا اصلا بطبعي بحب اساعد الناس عشان ربنا يوقف لي اللي يساعدوني. ووافقت ان اوصله واتفقنا على الاجرة. هو ركب قدام جنبي ومراته وبناته ركبوا في الكرسي اللي ورا. كنا الساعة 12 بالليل. بعد ما مشيت مسافة طويلة مرينا بمكان شبه مقطوع. الراجل طلب مني في ثواني لأن في أمانة عاوز يوصلها لواحد صاحبه ساكن في المكان ده. قلت مفيش مشكلة، بس طلبت منه ما يتأخرش لأن الطريق لسه طويل للمكان اللي هو عاوز يروحه. ونزل الراجل واختفى وسط الضلمة، وفضلوا زوجته وبناته معايا في التاكسي. وفجأة وأنا قاعد في التاكسي حسيت بحر شديد جدا مع إني فاتح الشبابيك. ومع الحر حسيت بقلق وأشعار غريبة في جسمي، كنت حاسس إن أنا مش مرتاح. والراجل اتأخر قوي، قلت لمراته لو ينفع تتصل بيه عشان تستعجله. ابتسمت وما ردتش عليا، حسيت إنها مش عاوزة ترد فالتزمت الصمت. ولما لقيت جوزها اتأخر جدا قررت الطلب تاني، بس برضه ما ردتش عليا ولا هي ولا بناتها. فطلعت ازازة مية وقعدت اشرب منها وانا بقول في بقى احنا مش هنمشي في الليلة دي بقى ولا ايه؟ سمعت صوت البنت الصغيرة وانا بشرب المية، قالت لي بابا كدب عليك، بابا مش راجع تاني. كلام البنت صدمني، تقصد انه مش راجع تاني؟ بصيت للبنت وسألتها، قلت لها باباكي مش هيرجع ليه بتقولي الكلام ده؟ ما ردتش عليا ولا هي ولا امها، وكلهم رجعوا للصمت المريب تاني. ايه العيلة المجنونة دي؟ يا رب عدي الليلة دي بقى. وانا قاعد بصيت في المراية، بدأت اتخيل ان وشوشهم التلاتة بيحصل فيها حركة او تشتيت، ملامحهم كأنها بتتهز وبتتشوش زي ما يكون دايخ وعينيا وجعاني. حسيت كأن في ذبذبات قدامي، المكان كان بيتهز، انا شفت انعكاس وشوشهم في المراية حرفيا بيتهز وبيترعش. قمت بسرعة شغلت الراديو على القرآن الكريم. فجأة حسيت بنفخ هوا سخن في رقبتي من ورا. مجرد ما الهوا السخن ده لمس رقبتي أنا فقدت البصر، ما بقتش شايف نهائي. اتخضيت جامد وبدأت أمد إيدي على مقبض العربية عشان أطلع، بس مش عارف أوصله. بس أخيرا وصلت له، ولسه بمد إيدي عشان أفتحه لقيت إيد مسكت إيدي. زعقت وصرخت قلت له سيبوني في حالي، انتوا عاوزين مني إيه؟ خدوا العربية بس ما تقتلونيش. وقتها كل اللي جه في بالي إن دول قطاع طرق أو عصابة. لقيتها سابت إيدي، فتحت الباب ونطيت من العربية وخرجت بسرعة. وبمجرد ما خرجت من العربية شفت ورجالي بصري تاني. خدت نفسي وطلعت أجري وبعدت شوية، الطريق كان مقطوع ومخيف ومفيش أي عربيات بتعدي. ووقفت قلت أشاور لأي عربية معدية، بس مفيش حد عدى غير عربيتين ومحدش فيهم وقفلي. ومن يأسي قلت أرجع تاني لمكان التاكسي بتاعي يمكن ألاقيه لسه موجود. ورجعت، الغريبة إني لقيته لسه واقف في نفس المكان. وبصيت من بعيد على العربية، بس لا شفت الست ولا بناتها ولا كانوا قاعدين في العربية من الأساس. لكن إزاز العربية كان مقفول ولقيته مشبر، وكان كأن في حد بيكتب على الإزاز بصوابعه. قربت من العربية وبصيت على الكنبة، ملقتش حد. رحت بصيت على الدواسة قدام، ملقتش حد برضه. استجمعت قوتي ونطيت على الكرسي بسرعة وطرت بأقصى ما عندي. وبعد مسافة بسيطة شفت أنوار من بعيد، كانت أنوار قهوة على جنب الطريق.
وقفت هناك وسألت شاب من اللي شغالين على اسم المكان، قال لي اسمه كفر دلهاب، وإن هناك ضريح لواحد من اللي كانوا بيتعاملوا في أمور الجن، والضريح ده بيجيله الناس عشان يعالجهم من المس والأعمال، وبيذبحوا هناك أضاحي، فدايما بيجي زوار من كل مكان. أنا اتصدمت صدمة عمري، يعني اللي كانوا راكبين معايا دول جن؟ سبته ومشيت ورجعت لعربيتي وشغلت قرآن. كملت طريقي وانا ميت على نفسي من الرعب لحد ما وصلت قدام بيتي وركنت العربية. كنت حاسس ان انا هقع من التعب والقلق والخوف. وقفني حارس الجراج اللي هو اصلا صاحبي وسألني في ايه مالك، شكلك مريض ومخضوض كده ليه؟ قلت له شوية اجهاد من الشغل. وانا بكلمه شفت على الجانب التاني من الطريق الراجل ومراته وبناته كانوا رافعين ايديهم وبيشاوروا لي كأنهم بيعملوا لي مع السلامة. معرفش ايه حصل بعد كده، كل اللي عرفته اني فقدت الوعي ووقعت من طولي في اللحظة دي. ولما فتحت عينيا لقيت نفسي في المستشفى وحواليا الدكتور ومراتي وابويا. والدكتور قال اني تعرضت لصدمة وانهيار عصبي حاد اتسبب في ان انا اغمى عليا. وبسبب حالة الانهيار اللي جاتلي دي بدأت جولة علاج نفسي طويلة جدا، وبدأت أحضر جلسات علاج بالرقية الشرعية على أمل إن أنا أرجع لطبيعتي، لكن للأسف مرجعتش. ولسه لحد النهاردة كل ما انزل شغل بالليل بالتاكسي ويكون فاضي ساعات بشوفهم قاعدين معايا، معرفش إذا كانوا هم بجد ولا أنا بتخيل. وساعات كمان كنت بشوفهم في الطريق قدامي وأنا ماشي، أنا حاسس إن أنا خلاص اتجننت. لحد ما بطلت اشتغل بالليل نهائي وبقيت اخاف من الضلمة، انا حتى بقيت اخاف اتعامل مع الناس عموما. ودي كانت اكتر حاجة مرعبة حصلت لي في حياتي ولسه بعاني من اثارها لحد النهاردة. انا مش عارف هما كانوا عاوزين مني ايه ولا عملوا كده ليه. صحيت من النوم متأخرة كعادتي، جريت على الحمام بسرعة عشان ألحق أجهز. ولما بصيت في المراية شفت حاجة غريبة. أنا ما كنتش شايفة ملامحي خالص، كنت شايفة وشي ملامحه مطموسة. قعدت أدعك في عيني يمكن أنا مصحصحتش كويس، بس مفيش فايدة. مش قادرة أشوف ملامحي في المراية، ملامحي ممسوحة تماما. نظفت المراية كذا مرة برضو مفيش فايدة. صوتت وناديت على ماما، الحقيني يا ماما. ماما جت وقالت لي، مالك يا رانيا في ايه؟ قلت لها انا مش شايفه نفسي في المرايه يا ماما، شايفه وشي ملوش ملامح. مش فاهمه تقصدي ايه؟ يمكن المرايه عليها بخار ولا مش نظيفه، وريني كده. ماما بصت في المرايه لقيتها نظيفه وشافت ملامحها واضحه جدا. ماما قالت لي، يمكن انتي مش مصحصحه يا حبيبتي، استهدي بالله كده واغسلي وشك وتعالي.